لوتارو مارتينيز والكرة ضاعت، تسترجع مرة ثانية. هيلا خطيرة جاليارديني ياي جول ماتيو دارميان وجول الدقيقة 17. الانتر يعيد الامل ودارميان يسجل اول اهدافه هذا الموسم واول اهدافه في حياته في دوري الابطال بعد 10 مباريات يفعلها الانتر. جول لعبة رائعة جدا. شوف وين ماتيو دارميان افتح اللعب بشكل هايل، تغطية من جينتر رجعت لبروزوفيتش، بروزوفيتش وصلها لباريلا الغول لجاليارديني لماتيو دارميان وجول 1-0 للإنتر أمام بوروسيا مونشنغلادباخ. إذا بقى السيناريو على حاله تصوروا معي بوروسيا 8 شختار 7 الريال 7 والإنتر 5. المباريات الأخيرة ستكون فاصلة في هذه المجموعة إذا بقت النتيجة على حالها. إذا بقت 1-0 يبعث اللقاء مجددا. فرحة كونتي بهذا الهدف وربما أول تفوق وأول فوز للإنتر بعد 5 جولات. دقيقة بسبب سقوط نيكولو باريلا على مرتين. كرة تلعب في العمق، شتيندر يلعبها للاسارو وجول الحسن بلايا في الدقيقة 46 يعدل النتيجة للفريق الألماني بوروسيا مونشنغلادباخ. خلل في المتابعة والمراقبة والتموقع على مستوى دفاع الإنتر يكلفهم غاليا. الحسن بلايا يسجل هدفه الرابع في دوري الأبطال. متسلل أم لا لا بلايا في القائمة الثانية هرب وضربها بالراس على يمين سامير أندانوفيتش. جول التعديل لبوروسيا مونشنغلادباخ. بهذه النتيجة الإنتر يخرج من كل شيء، لا من دوري الأبطال ولا الدوري الأوروبي ب3 نقاط إذا بقت النتيجة على حالها. صاحبي المركز الثاني عندهم 7 سيتنافسان على المركز الثاني المؤهل لدوري أبطال أوروبا. وممكن الإنتر إذا بقت النتيجة على حالها هو المطالب بتقديم خدمة للريال إذا فاز على الشختار في المباراة الأخيرة. لسنا هنا بعد 1-1 في النتيجة. الشوط الأول من عمر هذه المباراة بين بوروسيا مونشنغلادباخ وإنترناسيونالي ميلانو 1-1 بعد ما كان الإنتر في مواقعه متعادلا. نعود والتقي بكم مع بداية الشوط الثاني بعد حين بإذن الله تعالى. سلام. لعبة ناحية تيرام، ضيعتها تيرام والانطلاقة من بروزوفيتش لوكاكو هرب لوكاكو دخل لوكاكو جول يسجل الثاني للإنتر. يا سلام، اعطيه له فقط الكرة وخلي الباقي عليه. استلمها بروعة لوكاكو البلجيكي البلدوزر العملاق يسجل الهدف الثاني للإنتر، الهدف الثالث في رصيده في دوري الأبطال. ماذا فعلت يا بلايا؟ ماذا فعلت يا تيرام؟ ضاعت الكرة، بروزوفيتش استلم، اتكك على زكريا وسدد بيمناه على يمين زومير. لوكاكو يعيد الانتر من البعيد. هدفان مقابل هدف واحد. يا سلام عليك يا روميلو، يا سلام. القوة والبراعة والسرعة والروعة والدقة في التسديد. خلال المهاجمين اللي عندهم جثة مثل هذه مع احترامي تكون عنده هذه البراعة وهذه الفعالية. لو تقارنوا مثلا بمهاجمين مانيش حاب نذكر اسماء، شتان والسماء والارض يعني بين روميلو لوكاكو وبقيه المهاجمين من نفس الطراز. رائع جدا روميلو لوكاكو يسجل الهدف الثاني لصالح الانتر الذي يعيد. بروزوفيتش خرجوا الان، تقدموا شويه اللاعبين تاع بوروسيا. حكيمي خطيره، جول أشرف حكيمي ممرر حاسم ولوكاكو حاسم ورائع وبارع. يا سلام عليك يا أيها البلجيكي. ثنائية مغربية بلجيكية يتمكن لوكاكو من إضافة الهدف الثالث والعودة من بعيد. الإرهاق والتعب والجهد المبذول بادي على وجوه لاعبي فريق الإنتر. يا لها من لعبة من أشرف. من هنالك دخل فمرر، استلمها لوكاكو حطها في الشباك في الجهة اليمنى من مرمى يان زومير.
زومير. الانتر لا يموت. رائع التمرير من هنالك من أليكسيس سانشيز في اتجاه أشرف حكيمي على الطبق، يحطها للوكاكو بيسرى في الجول. هدفان مقابل 3 أهداف مقابل هدف واحد صارت النتيجة للإنتر. إنتر أمام بوروسيا مونشنغلادباخ. الصراع ما يزال متواصل وسيبقى إلى غاية الجولة الأخيرة. بوروسيا ب8، شختار ب7، الريال ب7 والإنتر ب5 نقاط، ولو أنه مصيره ليس بيده كذلك الإنتر. تايسون يعدي ويصدد راية تيبو كورتوا. هذه أبرز فرصة منذ بداية المباراة بألوانها الأوكرانية باليسارية البرازيلية لتايسون اللي يتجاوز فران بسهولة لولا تيبو كورتوا. غريبة. لويس كاسترو يتمنى واللي يستنى أكثر من اللي يتمنى. كريم بنزيما، لوكا مودريتش، رودريجو تقطع الكرة ترجع أوكرانية. تيتي حافظ على كورتو وتتعدى لماتفيانكو. ستيبانينكو لماتفيانكو. ما زالت الخطورة بألوانها قلنا الحمراء الأوكرانية. تايسون كرة لكوفالينكو. تماس يبقى لشختار دوناي.